هذيك الندوة الصحفية هذيك، يعني انا كنت نتصور بان شوية مستوى، ولكن شفت بان ما عنده والو مسكين، ما يعرف ولا ما قدرش يعبر مليح ولا، ولكن ما فهمت حتى شيء في الندوة نتاع الصحفيه، ما ديت حتى كلمة تقنية ولا في الندوة الصحفية هذيك. يعني هذا قال لك تكوين اقتصادي ومالي الى اخره، ما كان لا تكوين اقتصادي لا مالي. يعني انا شفت تخشي سلال تقريبا نفس المدرسه. يعني les blagues. ما les blagues sans blagues، ولكن منا ومن هيك ورئيس فرنسا وعندي رئيس الجزائر الى اخره. اذا هذا هو المستوى تاع المترشحين تاعنا، يعني كارثه. على بركة الله وبسم الله الرحمن الرحيم. أنا جيت. أدعو السيد الأمين العام لجامعة الدول العربية لإلقاء كلمته. إذا بتوجيه السيد الأمين العام للجامعة العربية سألقي كلمة. عندنا قدرات، عندنا 150 ألف، 200 ألف جامعي راه تخرج كل عام. دولة اللي تخرج 250 ألف جامعي سنويا، قال لي أنا ما نشكك في الشباب تاعها. أقسم بالله العظيم لا كاين دراهم. المنظومة الصحية نتاعنا أحسن منظومة في المغرب العربي وفي إفريقيا، حب من حب وكره من كره. ما عندناش قرية اليوم اللي ما فيهاش les salles de soins. نتكلموا على الحلفة، عندنا يعني أكبر قسط في المغرب العربي وفي افريقيا نتاع الحلفه. الجزائر قوة ضاربه، العالم كله معترف بالجزائر، العالم كله عارفها باللي قوة جهويه، باللي قوة تجيب السلام في المنطقة، باللي قوة جابت توازنات في المنطقة. وحنا راسنا خشين، احنا لحمنا مر ما لا يتكل. غدوه يحبس حسين مسعود نصبحوا ناكلوا في لحم بعضنا بعض. احنا فايتينكم بزاف. واذكر الجزائر واسعى إن ذكر اسمها تجد الجبابرة ساجدين.